موضوع شقة العمرانية عقلي مش قادر يستوعب يعني ايه وفقا لكلام الشهود يتصلوا بالمطافي فالمطافي تقول لهم اسفين ما عندناش دلوقتي عربيات فيها سلالم تطلع للدور العالي ده، وان العربيات دي موجودة في الدقي. يعني ايه ما عندكش؟ وانا بتصل بمحل فول وطعمية عشان يقول لي عندي وما عنديش وفوت عليا بكرة؟ يعني انا بكلمك استنجد بيك فانت تقول لي انا ما عنديش؟ امال انت شغلانتك ايه؟ لازمتك ايه اصلا؟ في حاجة تانية برضو عقلي مش قادر يستوعبها. يعني ايه مطافي اللي هي انقاذ سريع توصل متأخر بعد ما الواقعة كلها تخلص يمكن بفوق الساعة. اللي اعرفوا ان المطافي والاسعاف دول بيبقى ليهم طريق سالك بتاعهم. امال احنا بنصرف ملايين وفلوس كتيرة جدا على الطرق ليه؟ مش عشان نحسنها، عشان في مواقف زي دي يتم انقاذ الناس بسرعة بعد الطرق بقى لسه برضو محشورين في نفس الحتة بتاعت ان المطافي اتحشرت واتأخرت وجاية بعد ما خربت مالطة. اعتقد اللي دلوقتي كلنا منتظرينه هو التحقيق اللي هيتفتح في الموضوع ده. اتمنى بعد اذنكم ان التحقيق ما يبقاش كل بس العقوبة اللي فيه ان احنا هنخصم لكم من مرتباتكم او هنديكم جزء، بس التحقيق اللي انا منتظره اكتر هو التحقيق اللي هيحصل في الاخرة قدام ربنا سبحانه وتعالى، عشان العيلة دي كلهم الله يرحمهم في رقبتكم انتوا. انا بتكلم على فكرة مش بس على العمال الصغيرين في المطافي، على الادارة كلها من صغيرها لكبيرها. وعقلي برضو مش قادر يستوعب يعني ايه ناس في الشارع واقفين بيصوروا بالكاميرات ومحدش فيهم بيتدخل وبيحاول ينقذ. يا اخي اعمل اضعف الايمان ان حد يروح يحاول يجيب المطافي. ان شاء الله نجيب الونش بتاع العفش يساعدهم، ان شاء الله نجيب المية وطشت مية، نحاول نعمل اي حاجة. لكن كل الناس دول موجودين حوالين العيلة دي واللي ربنا قدرهم عليه انهم يرفعوا الكاميرا ويصوروا. طبعا هي الناس دول مفيش تحقيقات معاهم هتتعمل، بس انا منتظر التحقيق معاهم اللي هيحصل في الاخرة قدام ربنا سبحانه وتعالى، لان اكيد ده ما يرضيش ربنا انك تشوف ناس قدامك بتستغيث وانت حتى ما بذلتش جهد انك يمكن تساعدهم. القصة بتاعت شقة العمرانية والعيلة اللي كلهم يعني الله يرحمهم، يمكن انا مش عايز ادخل في تفاصيلها ولا انصح حد ان هو يتفرج على الفيديوهات لان الموضوع فعلا مزعج ويخليك تقفل، بس خلونا نقول التفاصيل العامة. ست جدة بنتها جاية تزورها من المكان اللي هي عايشة فيه ومعاها اطفالها، فحصل ماس معين والموضوع كبر جدا، هم ما عرفوش يخرجوا، بدأوا يطلعوا على البلكونة او على الشباك يستنجدوا بالناس ومفيش حد نجدهم. والمطافي شخصيا وصلت بعد ما الموضوع كله خلص واتقال ان المطافي قالت لهم ده احنا ما عندناش عربيات فيها سلالم لان هم في دور عالي عشان يعرفوا يطلعوا لهم، فالعربيات من الدقي. على قد ما المشهد او الموقف ده صعب جدا، على قد ما في حاجات صعب ان عقلك يفهمها. اول حاجة يعني ايه ان المطافي توصل متأخر في لقطة زي دي؟ مهنة المطافي ايه؟ انك تنقذ الناس في اسرع وقت، يعني توصل بسرعة جدا. فاعتقد انه المفروض يبقى في تدريبات على انك ازاي تتحرك بسرعة، انك لما بيجيلك بلاغ ازاي في ثانية الا ثانية تحاول تروح هناك. ايه الطرق اللي انت بتستخدمها؟ دي مهنتهم اللي هم بيتدربوا عليها الطبيعي. يعني ازاي ان مطافي توصل متأخر؟ مش بنتكلم متأخر مثلا في 5 دقايق 10 دقايق، اصل 5 دقايق و10 دقايق برضو انت هتقدر تلحق، لكن احنا بنتكلم في ساعة، وفي ناس بتقول اكتر كمان من ساعة، ده من جيرانهم او من شهود العيان اللي حضروا. من القصة اللي اتحكت قادر احدد سبب التأخير ايه وفقا برضو للشهود. هم لما اتصلوا بالمطافي فالمطافي قالت لهم ان الوحدة القريبة جدا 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 من المكان ده ما عندهمش العربيات اللي فيها سلالم علشان تقدر توصل وتطفي حاجة مثلا في الدور السابع. العربيات دي موجودة في الدقي، ده مسافة كبيرة بينه وبين العمرانية. فتلاقي بقى على ما بعتنا كلمناهم وعلى ما جبنا عربية وهناك يشوفوا عندهم عربية ولا لا، ما انا خلاص بقيت متوقع ان في كمية اهمال واستهتار بارواح الناس غريبة. وعشان برضو انا عارف ان في احتمال يتقالك بسبب الطرق، اصل انت بتتكلم الصبح وفي مدارس وفي شغل، ممكن يبقى الطريق زحمة والمطافي ما عرفتش توصل. هو يعني ايه النهاردة في 2026 الطرق ما توصلش المطافي لمكانها بسرعة؟ هو مش في فلوس بتتصرف على تطوير الطرق وبقالنا سنين كتيرة جدا بنصرف ارقام ضخمة جدا على الطرق؟ لما حد بيسأل الطرق دي بتتعمل ليه بيقولك علشان الدنيا تبقى سالكة، علشان كل حاجة تبقى سريعة. طب اعتقد ان ده اول هدف للموضوع، انا بخلي الطرق سالكة ومفيش تكدسات عشان لو لا قدر الله حد محتاج اسعاف، لا قدر الله حد محتاج مطافي. فمش مقتنع بفكرة ان النهاردة بعد كل الطرق اللي بتتجدد والكباري دي لسه في مطافي ممكن تتحشر في طريق. لسه من يومين قريبين منتخب مصر كان راجع
راجع مصر الطبيعي في اي حته في العالم هو بيرجع العاصمه. لا هو ما رجعش العاصمه اللي هي القاهره ورجع على العلمين. التعليقات اللي اتكتبت على السوشيال ميديا ان ده علشان في القاهره ده ممكن يوقف شارع صلاح سالم، وشارع صلاح سالم ده مهم، فلو حد محتاج مطافي حد محتاج اسعاف، ده اللي اتقال على السوشيال ميديا. فانا اشتريت بنغير كل حاجه علشان نسهل على المواطنين وارواحهم تبقى تمام، ولو في حد محتاج اسعاف او مطافي نوصل يبقى بالمثل بقى. يبقى الطرق لما بتتعمل عشان كده. انا هدفي الاساسي حياه المواطنين، المطافي توصل اسرع حاجه. ان بعد كل ده الاقي في الاخر المطافي واقعه زي دي، الاول وفي الاخر اقدار وعمر يعني ربنا سبحانه وتعالى كاتبه، بس انا كنت ممكن لو وصلت بدري كان ممكن يتم انقاذ اي حاجه. الاقي في الاخر المطافي بتتاخر. وطبعا للتوضيح مفيش حد طلع قال ان سبب تاخير المطافي هو ان الطريق كان زحمه. انا بس ايه قبل ما شويه ناس تطبل وتقول لك يمكن الطريق كان زحمه، فانا بقول لك انه سبب ان الطريق زحمه ده مش سبب اصلا المفروض انه يتقال دلوقتي. من الحاجات الغريبة جدا في موضوع شقة العمرانية انك لما تيجي تدور هتلاقي في فيديوهات كتيرة جدا، والفيديوهات متصورة من زوايا كتير جدا وكأن في مخرج بيصور، في موبايلات مصورة من هنا، في فيديوهات جاية من هنا، في فيديوهات جاية من قدامهم، في فيديوهات جاية من تحت. ده معناه انه ناس كتيرة جدا كانوا شايفين الموضوع وشهود عليه، وكل اللي عملوه انهم مسكوا التليفون وبدأوا يصوروا. ازاي ما حدش فيهم فكر لحظة ان انا ممكن اساعد الناس دي بأي حاجة؟ برضو حد يطلع يقول لك يعني انت عايز حد يروح يرمي نفسه في مكان زي كده؟ ما هو كمان هيجرى له حاجه، وخصوصا انه مش مدرب على ده. انا مش بطلب من حد انه يعمل كده، واكيد اي حد هيخاف على عمره وعلى صحته، بس في حاجات ممكن اقدر اعملها يمكن تجيب نتيجه. يعني اولا ان ممكن حد يحاول يروح يجيب المطافي، نشوف حد من الجيران يمكن يبقى ليه علاقات يعرف يسرع موضوع المطافي. انا حزين ان اقول ان المطافي شخصيا وصلت ان احنا بقينا محتاجين علاقات عشان يتحركوا بسرعه. نروح نجيب الونش اللي هو بيجيبوه ده بتاع رفع العفش، يمكن يعمل اي حاجه. انا معاكم ان الونش ده برضو خطر، يعني هو مش لاستخدام البشر، يعني حد ينزل من الدور السابع عليه وارد يحصل له حاجه. اكيد ده مش اخطر من اللي موجود جوه الشقه. او نرجع بقى حتى للحلول البدائيه. جيران، وللاسف ابن الجده ده اللي هو اخو الست اللي الله يرحمها هي واولادها، قال ان الجيران رفضوا ان هم اصلا يطلعوا ميه. طب انا ده مش قادر افسره. ده حتى لو حاولنا نجيب ميه ونطفي، يمكن على الاقل مش هنطفي الموضوع، بس يمكن نحاول نخرجهم هم من جوه، ده اهم حاجه. او بما انه كان في اطفال، اعتقد الاطفال كانوا ممكن يعدوا منها، ان الناس تحت تمسك بطاطين والحفه وحاجات كده عشان الطفل لما ينزل يبقى تمام، حتى لو حصل لا قدر الله اصابه، بس اكيد الاصابه ارحم من اللي هو هيشوفه فوق. فكل دي افكار في دماغ الواحد دلوقتي لما بيسمع عن القصه. انا ما اعرفش ازاي ما جاتش في دماغ الميات اللي واقفين بيتفرجوا وبيصوروا. انا كان ممكن اقول ما حدش تدخل وما حدش ساعد لان الناس مش فاضيه، لكن الغريبه ان انا لقيت الناس فاضيه. ما هو كله ماسك موبايلاته وبيصور. يعني كان عندكم وقت تصوروا، بس ما حدش عنده وقت يفكر او يشوف ازاي ينقذهم. ما اعرفش ده ايه، ده يتصنف لا مبالاه ولا يتصنف برود، بيقولوا الحقونا انقذونا وما هتحاولش تعمل لهم اي حاجه. اعتقد ساب الناس دي اللي شافوا ده وسكتوا هيبقى عند ربنا سبحانه وتعالى ان ذنب العيله دي الله يرحمهم في رقبه اي حد شافهم وما بذلش جهد. بقول انه ساعدهم بس ما بذلش جهد انه حتى يفكر في اي حاجه تساعدهم. من ساعة ما طلع ترند خبر شقة العمرانية، وفي ناس كتيرة جدا بدأت تربط ما بين انه ازاي هنا ما كانش فيه مطافي او ما جاتش المطافي بسرعة، ولسه قبلها من يوم او من يومين كان في منتخب مصر لما نزلوا في العالمين في مطافي كانت موجودة كنوع من انواع الاحتفال او استقبالهم يعني. وناس تانية طالعة تقول ما تربطش الحدثين ببعض، ايه علاقتهم ببعض؟ معلش ما اربطش الموضوعين ليه؟ هو انا جايب لك حدث في مصر وحدث في كوالالمبور، ما الاتنين حصلوا على ارض مصر. بس هو الربط في القصة دي مش هربط في حتة عربية المطاف، اكيد مش هيبعتوا يجيبوا عربيه مطافي من العالمين، لكن الربط او المقارنه هو في الاستعداد والتخطيط والجاهزيه. انا النهارده عشان عارف ان جاي لك منتخب، انت استعديت وجهزت، وكان في بوستات ان في ناس راحت في بصات ووزعت عليهم اكل وشرب وجهزت كل حاجه، عشان في الاخر انت عايز تامن مجرد المنتخب. في المقابل بقى في منطقه زي منطقه العمرانيه اكتشف ان المطافي ما عندهاش هذه التجهيزات، مش حاطين في حسابهم ان احنا في الصيف وارد يحصل ماس. طب لو حصل ماس هنعمل ايه؟ هننقذ الناس ازاي واحنا ما عندناش عربيات فيها سلم؟ يبقى لازم نوفر عربيات. لو انا هعمل مقارنه عن التخطيط. انت خططت وعملت شغل كبير جدا وقعدت تقول لا انا مش هنزل المنتخب في مصر وفي القاهره يعني، وهنزله في العالمين علشان اعرف امن وعشان ما اوقفش طريق. شوف انت اكيد قعدت فكرت ايام عشان تامن الكام واحد اللي في المنتخب، اللي هو في الاول في الاخر مع كامل احترامي ليهم هم مواطنين مصريين زيهم زي اي مواطن، ما يزيدوش عليهم اي حاجه. بالمقابل بقى انا عندي ميات ساكنين في منطقه العمرانيه، ويا عالم فين كمان، لانها لسه شايف
شايف خبر تاني في منطقه تانيه عن شخص برضو الله يرحمه لان المطافي اتاخرت. فانت هنا بقى عندك ميات، ما فيش حد خطط ولا رتب ان احنا داخلين صيف وهيحصل ايه وهيقابلوا ايه، طب ازاي انا اكون سريع، ازاي انقذ ارواح الناس. وده خلى يجي في دماغي سؤال استفزني جدا رغم ان انا مش عارف الاجابه، بس لازم اساله. ولو كانت نفس بقى الواقعه بتاعت شقه العمرانيه دي حصلت مثلا في منطقه مراسي وهاسيندا وايجيبت والعلمين والحاجات دي، كان هيتقال لهم ساعتها مفيش مطافي او مفيش حاجات فيها سلالم، كانت المطافي هتتاخر، كانت ممكن توصل بعد ساعه. انا ما اعرفش الاجابه، بس انا سالت السؤال علشان فعلا مجنني. بعد موضوع شقة العمرانية اعتقد الحاجة اللي احنا دلوقتي لازم كلنا نشوفها انه تبدأ التحيات مع كل المسؤولين المنطقة بقى بتاعت المطافي دي. عدم وجود عربيات لو ده اثبت وده حقيقي، ده اكيد مش المسؤول عنه النقطة بتاعت المطافي اللي كانت قريبة من الشقة، ده مسؤول عنه الإدارة نفسها. فهنا يتفتح تحيات وما تبقاش نتيجة التحيات مجرد جزا وخصم، احنا بنتكلم في ناس خلاص الله يرحمه. والاهم عندي من ده هيغير ايه في المستقبل. نشوف الخطة بتاعت المطافي، نتأكد ان كل الاماكن اللي فيها مطافي دي مجهزة فيها العربيات اللي فيها سلالم، لو لا قدر الله حاجه تانية حصلت هنبقى جاهزين نوصل بسرعه. ولو احنا بنخاف على ارواح الناس بجد يا ريت نبقى مخططين للكارثه قبل ما تقع. انا بامن اقعد كده افكر، ده انا داخل صيف، ده في كهرباء، ده في ماس، ده في حاجات ممكن تحصل، اجهز نفسي ابقى على اتم استعداد ان لو جالي بلاغ انا في دقايق هكون موجود اعمل اللي عليا. وفي الاخر هي الاعمار بيد ربنا سبحانه وتعالى. ده كده معناه ان انا بخاف على ارواح الناس، لكن استنى لما حد لا قدر الله يجرى له حاجه وابتدي اتحرك، ده كده معناه ان انا مش قد المسؤوليه، وبالتالي انت تفقد احترامي وما اقدرش اقول ان انت مسؤول بتحترم الناس، وبما ان انت بتحترمناش فاكيد احنا كمان مش هنبقى عايزين نحترمك. ومن الحاجات برضو اللي لازم نأكد عليها في موضوع شقة العمرانية انه ما ينفعش تكون في عمارة وبرج كبير وادوار مفيش حاجة تطفي، مفيش استعدادات. اكيد الموضوع لما بيبدأ ما بيبدأش كبير، بيبدأ صغير ويكبر ويكبر، مفيش اي تجهيزات، مفيش اي حاجة ممكن تطفي، مفيش حاجة في العمارة. يعني دي بس كارثة. انا عارف ان اغلب العماير ما بتهتمش بحاجة زي كده، بس يعني خلونا نتعلم، اكيد لازم تبقى دي حاجة مهمة، خصوصا ان احنا بقينا نشوف ان المطافي ممكن تتأخر عادي يعني. وفي الاخر ربنا يرحم يا رب يا رب يا رب يرحمهم، ويعني اللي هم شافوه ده يغفر لهم ويعفو عنهم كلهم جميعا، وان شاء الله يكونوا في الجنة. خلاص استاذنكم بقى اللايك والشير والكومنت والسبسكرايب، تفعل الجرس لو انت اول مره تشوفنا، لو انت من العتاوله اللي عارفيننا من قبل كده. اللينكات بتاعتنا بتاعت السوشيال ميديا بسيبها لكم تحت، لينك قناه موفي نايت في حلقه جديده نزلت النهارده هسيب لكم اللينك بتاعها تحت برضو. لو الفيديو عجبك ابعت انشر كلم درمغ، ما عجبكش قول لي اللي مش عاجبك، عندك اقتراح فكره اي حاجه اكتبها لنا في التعليقات ونحاول نظبطها. وبنختم بالكلمه بتاعت غورو.